بونجور السلام عليكم. اليوم غنقدم لكم واحد الوصفه عزيزه علي بزاف، غولي دو بوم دو تير بالكفته و لي زيبينار الفرomage. دونك وصفه سهله بزاف و ما غاديش تاخذ لكم الوقت. دونك في الاول كناخذ البطاطا كنغسلها مزيان ومن بعد كنقطعها شرائح رقيقه بزاف كيف ما كتشوفوا. فوالا الا عندكم قطعه قطعوها بها، سينو غير بيديكم كيف ما درت انا، غير بيديا قطعتها. وكفته على حسب شحال نتوما من واحد وهذا. دونك هنايا شويه ديال الكفته، عندي بصله بيضاء اللي حطيتها ديجا، درتها في شويه زبيده اللي شحرتها. فروماج غابي، انا استعملت فروماج ادام غابي، يمكن لكم تستعملوا بارميزون او اصلا في الوصفه هي خصها البارميزون، مي كيف ما كتعرفوا في الكونفينمون دابا ما يمكنناش نمشيو لشي بلايص هما اللي كيكون فيهم هاد الانواع الفروماج. دونك اللي كان عندي متواجد في الدار عملته. فروماج بلون درتو بلا ملحه باسكو كيف ما كتعرفوا لي زيبينار كيكونوا شويش مالحين، دونك ما كنديروش فيها بزاف الملحه هاد الوصفه، كنكتفيو غير بالفروماج والعطريه اللي كتكون في الكفته، والفروماج راه تيكون مالح. داكوغ. دونك في الاول راني كيف ما قلت لكم شحرت البصله. دابا لي زيبينار ديالي هما هبطتهم. داكوغ. دونك غادي نزيد نهبطهم شي شويه وغادي نضيف عليهم المقادير اللي هي الكفته والبصله ديالنا. دونك فوالا دونك ملي كنخلط لي زيبينار البصله والكفته ونتلاقاو باش نوريكم كيفاش غادي نحضروا الطبق ديالنا. دونك هيا ديزت الكفته مع لي زيبينار والبصله، انا كنشحرهم مزيان وزدت معاهم التوابل، زدت معاهم غير الثوم بودر، فوالا شويه ديال القزبر حبوب، شويه ديال الفلفله حمراء، شويه ديال الكمون وشويه ديال البزار. هادو هما التوابل اللي عملت انا. تندير على غير اون بوتيت بانسي، ما كيعجبنيش داكشي بزاف ايبيسي. دونك نتوما كتختاروا لي زيبيس اللي بغيتو ديروا، ولكن هادو هما لي زيبيس اللي مهمين. فوالا تقدروا تزيدوا شويه الحار الا بغيتي ولا الهريسه، علاش لا. دونك فوالا كنخليها كطيب مزيان وغادي نحطوها على جنب حتى تبرد لي مزيان. عاد غادي نضيف عليها جوج ديال المعالق كبار ديال الكيري، يمكن لكم تستعملوا جبلي ولا فروماج فيلادلفيا ولا اي فروماج عندكم، ولا لا ريكوتا حتى هي كتجي هائله. واستعملت اوسي لو فروماج بلون بلا ملحه. فوالا الوغ انا الفروماج غابي قبضتو درتو في الصينيه اللي غادي تدخل الفرن كيف ما كتشوفوا. اي بي باغ لا سويت غادي ناخذ لي بوم دو تير ديالي البطاطا ديالي وغادي نبقى نحطها هكا. فوالا غندير وحده هكا كيف ما كتشوفوا، وحده على وحده هكا، كنستمر في العمليه تنكمل الصينيه ديالي كلها. فوالا كيف ما كتشوفوا ماشي وحده، كتكون وحده على وحده، ماشي مشكل واخا ما يكونوش على قدهم. فوالا كيف ما كتشوفوا كيكونوا رقاق بزاف وهذا هو اللي كيخليهم يطيبوا مزيان وكيخليونا نقدروا نديروا لو غولي ديالنا. فوالا دونك نقول لكم توتالور باش نوريكم الصينيه منين كتعمل كلها. دونك هذه هي الصينيه ديالنا. داكوغ كنكونوا درنا الفروماج من التحت كيف ما قلت لكم، ومن بعد كنحطوا لي مورسو دو بوم دو تير هكا وحده على وحده. دونك دابا غنديرهم في الفور يكون سخون ونخليهم ابوبري واحد 45 دقيقه تيتحمروا مزيان ويطيبوا. كيف ما شفتيو اون فوا لا فارس ديالنا بردات زدنا عليها ان بو ديال كيري جبن. داكوغ يمكن لكم تعوضوا غير اي ابري غادي نيطاليوها فوق لي بوم دو تير ديالنا بحال هكا. دونك انا نوريكم الطريقه كيفاش غادي نديرو. اون فوا كنا غولي هذاك البوم دو تير ديالنا. فوالا كنحصلوا على هذه النتيجه وحاولوا عليها بشويه. دونك تو دوسمون
وجو في vous montrer d'abord كيفاش غادي تجي في الشكل النهائي للتقديم.